تحياتي ابو حمزة. باللهاب الدنيا قاعد تمطر بالجنة هنا بالشارع الدنيا قاعد تمطر. اصحاب العمام السود البيض يقولون امريكا بلاد كفر، هاي امريكا ما بلاد كفر. ولك باللهاب الدنيا ما تحرر تمطر. هنا اكلي شربي هنا بالجنة مال الله، ونشرب شاي. حتى شاي هنا نشرب، لك حياة. لك الجنة مال الله، الجنة مال الله باور. باللهاب الدنيا قاعد تمطر. الدنيا قاعد تمطر. راح ارجع العراق، راح اعوف امريكا بلاد الكفر، ارجع العراق احسن لي. هنا باب تمطر الدنيا، لك وين صايرة والله ما ادري. كفر.